هنا نهبطوا في مرة نرتاح. السلام عليكم، نحن توا قدام chauffe-eau solaire BSI تحريف. قداش عندهم اللي راكب هذا؟ الواحد الكل ركبته في 2010، ما في 2017 ركبت بطارية جديدة، و2018 عملوا l'entretien هذاك الكل البرنامج اللي تشوفوه. انا هذا من 2018 هكا. معناها خلوها لك تقطر ولا قطرت من بعد؟ يا ولدي من اول مرة ركبتها تقطر، جا عملوا l'entretien باقي تقطر. توا احنا باش معناها باش نحيو ال chauffe-eau هذا وباش نهبطوه لوطا. معناها توا ال chauffe-eau هذاك باش نحطوه وين ال chauffe-eau هذاك؟ معناها باش نهبطوه لوطا. معناها ترى لوطا ارتاح لك؟ ارتاح برشا في l'accès اللي هو معناتها. l'accès اللي كنتي معناها. اي باش نشوف l'entretien ديما واحد. باعتبارك معناها صارت fuite وما فقتش بها. صارت fuite وما فقناش بها، هاك تشوف شنو. معناتها تبدا هنا ينجم يفيق بها من النهار الاول الانسان. يفيق بها من النهار الاول خاطر انا نشوف الماء قعد هابط بشكل شوف لهنا معناها من الذين ننصحوا باش يكون chauffe-eau solaire قريب معناها للسطح هكا، يكون متناول الحريف، متناول الانسان المستهلك. فهمت؟ تو هذايا جاي سطح فوق بيت، نقولوا احنا بيت السطح، ركب ال chauffe-eau لهنا، ما ينجمش يفيق بها ال fuite، ما ينجمش يطلع. احنا توا انا استعنا بسلوم. الخطأ في ال chauffe-eau هذايا، لاحظوا من الاخطاء اللي ممكن يعملوها صناعية، وممكن نعملها صناعية هذايا، او ممكن تصير، المهم نحاولوا نتجاوزوها. هذه soupape sécurité، هذه robinet d'arrêt، الاصل فيه نعملوا deux réductions باش معناها mâle femelle، فهمتني، raccord mâle femelle 20، ونخرجوها اكثر ما يمكن. الروبيني هذه اللي هي هذه robinet d'arrêt، الاصل فيه لازم تكون متوجهه لهنا هكا، تكون معناها الوحدة هذه تكون متوجهه لهنا باش نجمو تبقى امكانية قصان الماء، فهمتني، تكون سهلة.